هاك باوع باوع باوع. هاي كلهن مال عصايب، هاي صواريخ حاطين بنص البيوت في ظاهر الخزعلي. هاي العالم فلكتهم ما حارين يغطون بيهن. حاط لك ثلاثة مقمعين واقفين بالباب. هذا صاروخ صناعي البيوت. والله آسف الدنيا كلها حرقوها بيهن. يلا امشي امشي. جربوا عمو خلوهم يجي ما تدرون. هذا واحد، هذا مال قيس الخزعلي ابو ايران. الو ابوكم لا ابو حتى ايران. هذول ستة مقمعين حاطينهم بالباب. تعال تعال باب العمارة. هاي كلها هاي كلها صواريخ من ايران. لو ابوكم لا ابو حتى ايران.